السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا فكرة جديدة حبيت اشاركها معاكم ويا ريت تنال اعجابكم. بتمنى تتابعوا معايا الفيديو للاخر عشان هتعجبكم ان شاء الله النتيجة. ولو اول مرة تشوفوني، انا تقى بقدم محتوى عن اعادة التدوير والافكار البسيطة اللي تهم كل بيت. ولايك وشير لو عجبكم الفيديو، ويلا بينا نبدأ. اول حاجة معانا العباية دي بتاعت عميلة عندنا، كانت متضايقة من ان هي جزئين والجزء اللي فوق بتاع الاسود ده بيطير. هي دي عبايتين معانا هننفذهم بفكرتين، هتشوفوا كل فكرة مختلفة عن التانية، وهي بتبقى في الأصل على حسب ذوق وراحة العميلة. هي هنا مش بتحب فكرة ان يبقى قطعتين وقطعة بتطير وقطعة ثابتة، هي حابة ان هي تثبتها وتظهرها مظهر عباية واحدة بس ما تحاولش ان هي تغير في التصميم. هنا فكينا مع بعض العباية زي ما انتوا شايفين. هنفك الجزء اللي هو ملون ده ونطلعه على قدر الامكان سليم، بحيث ان احنا نبتدي نشتغل فيه للفكرتين اللي احنا هنعمله. هنفك معانا العبايتين وهنشوف اول فكرة، وبعد كده هوريكم تاني فكرة متصورة بعد الفينش. طبعا زي ما اتفقنا ان احنا حوار الفك ده لازم يبقى بعناية وحرص، عشان ما نحاولش ان احنا بدل ما نصلح نفسد. دي نقطة مهمة. الفكرة دي سهلة جدا لو في حد عنده عباية راكنها او محتاج يعدل فيها حاجة، او حتى لبسها كتير وحابب ان هو يغير فيها. ممكن تستخدمي نفس القماش ده اللي هو موجود في عبايتك اصلا، او ممكن تجيبي قماش تاني خالص وتعملي نفس الافكار اللي احنا بنعملها دي، سواء اللي اسود لو هو اللي بهت، او تجيبي بطانة ليه جوه لو انت حابة لون تاني غير اللي موجود. يعني لو اللي عندك سادة لون مش حباه، او حابة تجيبي لون مشجر او العكس، كل ده في امكانك. كل ده يا جماعة بيسهل علينا الحياة وبيسهل علينا أفكار وإعدادات كتير بتفوت مننا، زي هدوم كتير بنركنها لا احنا بنستفاد منها ولا غيرنا بيستفاد منها. فأنت ممكن تفيدي تستفادي منها أو تفيدي غيرك بيها. دي نفس الفكرة برضو اللي احنا هنعملها دي هتنفع ناس لو عندها عباية ضيقة وعايزة توسعها. ممكن برضو تتبع نفس الفكرة اللي معانا دي. يعني لو انت مثلا البطانة اللي جوه دي ضيقة عليكي او حابة توسعيها، هي ليها افكار تانية برضو، بس انا بتكلم في واقع الفكرة اللي انا هنفذها معاكم دي، ان الفكرة دي بتتنفذ لحاجات كتير ممكن تكون بالنسبة لك ملهاش حل، مش في الفكرة المحددة اللي أنا منزلاها دي. لا، ممكن تبقى من باب التوسيع، ممكن من باب التغيير، ممكن من باب إن القماشة اللي تحت مثلا حصل فيها حرق أو قطع أو إدمت أو أيا كان حابة تغيريها. كل الأفكار دي يا جماعة متاحة لكذا نوع من المشاكل اللي بتواجهك مع اللبس بتاعك. لذلك دايما بقول انت تتابعي الفيديو وخدي الفكرة ونفذيها على الحاجة بتاعتك زي ما هي متاحة بالنسبة لك، مش بالنسبة للفكرة اللي قدامك بالظبط. حتى الفكرة نفسها لازم تطوريها على حسب احتياجاتك انت، ما تكونش على بنفس الطريقة بالظبط وتسيبي احتياجاتك انت من الحاجة دي. بأبسط طريقة وأبسط فكرة زي ما انتوا شايفين حطينا وخدنا الزاوية اللي احنا عايزينها. هنا ممكن نوسع الجلابية، ممكن نوسع العباية دي أكتر من كده زي ما انا عملتها معاكم في فيديو قبل كده. هسيب لكم الفيديو في صندوق الوصف. الفيديو ده انا عملته قبل كده ان انا وسعت العباية. هي كانت مشكلة العميلة ان هي العباية نفسها اللي عايزة تتوسع، لكن هنا العميلة مش محتاجة توسع العباية، هي عايزة مجرد ان هي تبقى شكل وما تعملش الطبقتين دول زي ما اتفقنا. هنا لو انا كنت عايزة اوسع كنت هدي مثلا جوه كسرتين في المثلث ده، كان هيدينا وسع كالوش من تحت. تمام، بس احنا هنا في التصميم ده مش عايزين كده. ولو وصلت معايا لحد هنا في الفيديو، بتمنى الفيديو يكون عجبكم، وتتابعوني على صفحتي على السوشيال ميديا على فيسبوك وتيك توك، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ويا ريت تعملوا لايك وشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بعد كده بقى هنبتدي ان احنا ناخد الشغل ده على مكنة السرفلة، نسرفله كله، وبعد كده نرجع نثبته على نثبت الشغل ده في الجزء الاسود، ويبقى معانا كده الموديل ده او الفكرة دي تمت بنجاح. هتبقى هنا عملنا اللي العميلة عايزاه، وفي نفس الوقت ما حاولناش نغير في ستايل العباية. دي فكرة
ودي كانت النتيجة بتاعتها. دي فكرة من فكرة العبايتين زي ما انتوا شايفين، ما عملناش اي حاجة غير ان احنا بس عملنا المثلث. اما الفكرة التانية هي كانت حابة تغير الستايل بتاع الكم وتعملها بفكرة مختلفة شوية، بحيث ان العبايتين يكونوا بعيد شوية عن بعض. فخدنا لغينا الجزء بتاع الاستك وعملنا الاسورة زي ما انتوا هتشوفوا معايا هنا في الفيديو. بتمنى تكون الافكار عجبتكم، بتمنى تستفيدوا منها وتشاركوها مع اصحابكم، ولو نفذتوا الفكرة يا ريت تبعتوني وتشاركوا معايا الفيديو. هنا بقى الجزء دي الفكرة التانية زي ما اتفقنا عملناها بالطولية خالص، مفيش اي مثلث ولا حاجة، والزراير برضو موسعين شوية، وغيرنا الديزاين بتاع الكم. ودي كانت معانا الفكرتين اللي حبينا نشاركهم معاكم. بتمنى تعجبكم الفكرة وتستفادوا منها وتشاركوها مع اصحابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.